السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نرحب بكم في قناتي وصفات حسام. ان شاء الله راكم تتبعوني وتشوفوا وصفاتي. اليوم ان شاء الله نقترح عليكم صابلي الطوفيا. سميناه صابلي الطوفيا لانه كلشي بالطوفيا، في الكلاصاج، في لاباط، حتى في باش نلصقو. كما نقولوا هذا الصابلي تحفه في المذاق بدون مبالغه. ننصحكم اول حاجه تخموا فيها اذا كانت عندكم مناسبه، خطوبه ولا فرح ولا عيد. اول حاجه ديروا هذا صابلي الطوفيا. ما غاديش تندموا عليه، رائع بزاف. ها ولا امامكم. بنين بزاف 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 بدون مبالغه. تجربوه باش تعرفوا. ها ولا هنا امامكم. انا تخيرت لهذا الشكل وممكن نتوما تغيروا الشكل. وايضا اللمسه تاع الاخيره تاع الدسين. نروحوا نشوفوا المقادير والطريقه باذن الله. تبعوني ان شاء الله. هنا عندي غادي نعطيكم كميه بسيطه، نتوما ممكن تضاعفوا المقادير. هنا عندي 125 غرام تاع مارغرين تكون طريه، حبه تاع بيض، شويه تاع حلوه تاع الترك. وعندي نديروا لها الطوفيه ونديروا شويه فرينه، نلموها بالفرينه. نديروا زوج ملاعق كبار تاع الزيت، نخلطوها مع المارغرين اللي تكون طريه بهذا الشكل. نخلطوه مليح. هنا ما نحتاجوش خلاط كهربائي، خاصه اذا كانت المارغرين طريه معنا. انا غادي نزيدو ملعقه تاع السكر الناعم. هنا عندي حلوه تاع الترك ما نقيدكمش بالعبار، ديروا على حسب الرغبه تاعكم. كل ما كثرتوا كل ما غادي تجي بنينه اكيد. غادي نفتوها ونخلطوها مع المارغرين. غادي نزيدو حبه تاع بيض كامله بهذا الشكل ونخلطو. ما فيهاش مكونات بزاف، بسيطه. والذوق اللي يميزها كما قلت لكم هي الطوفيه. هذه هي. غادي نديرو مغرف كبيره تاع الطوفيه. كما قلت لكم اذا ضاعفتوا الكميه ضاعفوا كامل هذو المقادير. غادي نديرو مغرف كبيره، ملعقه كبيره تاع الطوفيه كراميل، ذوقها شباب بزاف بزاف بدون مبالغه. خلطوا مليح هاد المكونات حتى ينسجموا. هنا نبداو نزيدو بالفرينه بشويه بشويه عادي، كاي حلوى جافه ولا كاي صابلي. هنا نخلطو بيدينا، نلمو الفرينه باش نحسو بها. ما نكترولهاش الفرينه، ما نخلوهاش يابسه وما نخلوهاش ايضا جاريه تلصق في اليد. هنا غادي نبداو نديرو في الفرينه. هنا غادي نديرو مغرف وحده تاع خميره الحلويات لا ليفيغ شيميك، مغرف وحده تاع صغيره. ونبداو نلمو بالفرينه بشكل عادي كما قلت لكم، حتى نتحصلوا على عجينه ما تكونش جاريه بزاف وما تكونش يابسه بزاف. هذه هي. طبعا هذه المراحل راكم تعرفوها. نبداو نزيدو دائما، ما نديروش الفرينه على مره توليش تغلبنا. نديرو بشويه حتى نتحصلوا على القوام اللي انا باغيناه. هذا هو. هنا غادي نجيبو كيسين بلاستيكيين. صراحه هادو الاكياس تاع اللي موجوده في العلب تاع الديول، لانها هي اكياس غذائيه اليمونتير. ديما نحافظ عليها، نمسحها ونحافظ عليها ونستعملها في هاد الحلويات. كيما هكا كنبغيو نحلو الصابلين، ما نطاشوش كيما نقولوا طاوله العمل، ونجمو ندوروا العجينه بكل سهوله. انا عندي قاطعه خيرت هذا النوع. هنا عندي كانت تاع شويه صغيره اللي درت هذه تاع البلاستيك. نتوما ممكن تغيروا، ممكن ديروا مربعات، ممكن ديروا دوائر، ممكن ديروا اشكال واحده اخرى. كاين اشكال متنوعه بزاف. نجيبوا الصينيه تاع الفرن. هنا السمك تاعها يكون حوالي 3 ملم ولا 2 ملم على حسب الرغبه. ونستفوا الحلوى تاعنا بهذا الشكل، نخلو شويه مساحه بين كل حبه وحبه. ونكملوا كامل الكميه وندخلوها طيب في الفرن. وتعسوها، ما غاديش تاخذ وقت طويل، ممكن 10 دقائق فقط وتوجد معكم هذه الحلوى. انا ما نحوسوش عليها تحمر بزاف، غادي تنشف معنا وتاخذ اللون الذهبي ونتوقفوا. طبعا انا عمرت صينيه وتبقى لي كميه نزيدو نكملوها. هذا هي الصابلي بعد ما طاب. كما قلت لكم 10 دقائق على نار متوسطه. ودائما ما نديروش مباشره على النار، نديرو في الرف الوسطاني. هنا غادي نلصقو بالطوفيه. على بالك قلت لكم صابلي الطوفيه فيه كل شيء بالطوفيه. الطوفيه طبعا هذه النوعيه تاع كراميل شابه بزاف، لونها مميز. نلصقو زوج حبات مع بعض، ما نكتروش الطوفيه بزاف لانها غادي ممكن تيحنا. نديرو القياس الكافي ونلصقو حبتين مع بعض. هنا ندخلوها كي نكملو كامل. نديروها في المجمد تجمد معنا باش نكلاصوها بشكل عادي. انا كان عندي كميه من الشوكولا البيضاء ذوبتها في حمام مائي، زدت لها ملعقتين كبار تاع الزيت. اذا كانت معكم الشوكولا البيضاء سائله بزاف ما تزيدوا لها حتى حاجه، لكن هنايا الشوكولا كانت عندي جامده شويه. اذا زدت لها الزيت. غادي نديرو ملعقه كبيره ونص تاع كراميل ونخلطو. هنا ما تخافوش منها، غادي تفسد معكم الشوكولا عندما تخلطوها. غادي دير هذا الشكل، ما توليش ملساء. هنا ما تخافوش منها. غادي نكونوا موجدين ماء يغلي، كميه قليله من الماء يغلي. غادي نبداو نزيدو بالمغرف وحنا نخلطو.
نخلطوا مليح ونستمروا، ما نخافوش منها، غادي تعاود ترجع كما كانت. هنا درت ملعقة في الأول، غادي نزيدو أيضا ملعقة تانية ونخلطو حتى نتحصلوا على القوام اللي أنا باغيناه وتولي لنا ملساء كما كانت الشوكولا. أنا أيضا باش نضيفو لها اللون، هنا ما تكتروش الكاكاو، هنا درت في هذه الكمية درت ملعقة صغيرة تاع قهوة، وجاتني شوية ناصحة ولا فونسي. نتوما ممكن ديروا كميات قليله على حسب نوعيه الكاكاو وتشوفوا اللون راكم باغيناه. هنا هذا اللون راه يبان فونسي، ولكن عندما تنشف الحلوى غادي اللون هاي يولي افتح من هكا. هنا نجيبوا الحلوى تاعنا بعد ما دخلناها في المجمد 4 دقائق ولا 5 باش تساعدنا باش نقلاصوها بشكل مليح وما تقعدش الحبه تزلج، لاننا دايرين لها الكراميل. غادي نجيبوا شوكه ولا اي حاجه نفرغوا عليها هذا الكلاصاج اللي تحصلنا عليه، كلاصاج تاع الكراميل بهذا الشكل. نتاكدوا بلي كاع الجوانب راها مطليه، ونرفضوها شويه باش داك الفائض ينزل، ونحطوها في غري ولا شباك بهذا الشكل. وهنا التزيين يبقى لكم اختياري. هنا عندي نص حبه تاع جوز. هنا ملاحظه مهمه، كل ما ديري 3 حبات ولا 4 ديري لهم الجوز، لانها غادي تنشف معاكم وما يلصقش معاكم. هنا ممكن ديري حبات لوز، ممكن ديري حبات بندق، ممكن ديري داك العقاش الكبير، ممكن ديري اي نوع من الحلويات. ممكن ديري حلوى تاع على شكل ورود تاع عجينه السكر، كما تبغي. هنا يعني نفتح لكم حبه نشوفوها كي جات دايره، جات رائعه وما تخافوش من هذا الكلاصاج، غادي ينشف معاكم بشكل مليح. ولا الحبه اللي حليتها معاكم راه يذوب في الفم، والبنه ما نقولكمش بنه الحلوى الترك والكراميل روعه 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 بدون مبالغه. ننصحكم كما قلت لكم اول حاجه تخموا فيها في حلوه العيد هي هذا الصابلي، ديروه ان شاء الله، ولا في خطوبه ولا اي مناسبه سعيده يكثرها عليكم ان شاء الله. نتمنى تنجحوا في هذه الحلوى. اذا جربتوا، انا درت لمسه خفيفه تاع الناكخي اختياريه، ممكن ما ديريهاش، درتها فقط في الجوز باش يعطينا هذاك النوع تاع البريق. نتوما ممكن ما ديروهاش، اذا بغيتوا تخلوا الحلوى سامبل غادي تكون سامبل وشابه. هذه هي النتيجه النهائيه. نتمنى انكم تبعتوا الفيديو عجبكم، واذا جربتوا الحلوى ما تنسوش دعمي بلايك وتخلوا لي تعليق مشجعه. واذا ما اشتركتوش في القناه هذه فرصه باش تشاركوا، لاني عندي الجديد والمتميز ان شاء الله. وقفوا في المتابعه، غادي تلقوا بزاف وصفات مختلفه ومتنوعه. نضرب لكم موعد في فيديو قادم، نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.